البيت يحتاج إلى ثلاثة أشياء. يحتاج أن نقرأ صفحة من القرآن كل يوم. نقعد مع بعض. اسمعوا يا أمهات ويا آباء، اسمعوا والله اسمعوا. نجلس مع بعض، فكل واحد يقرأ صفحة من القرآن. صفحة القرآن تحتاج دقيقتين على الساعة دقيقتين. ونقرأ حديث من أحاديث رسول الله. افتح رياض الصالحين، قال صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسان يده. صدق رسول الله. سكرنا الكتاب، خلصنا صفحة قرآن وحديث. ويحتاج إما استغفار أو صلاة على رسول الله 100 مرة. والله الذي لا إله غيره أن الله سيطرح البركة في المال والعيال والبيت والطعام والشراب. طبقوا يا أمة محمد. سيطرح الله البركة، سنجد البركة في المال والعيال والبيت والطعام والشراب. ما شاء الله.